علشان خاطر سعادتك، بعد ما خلصنا أهم موضوع وهو موضوع الدعاء، عاوز أضيف إضافة صغيرة، إن الدعاء له طريقتين، طريقة معروفة وطريقة ناس كتير قوي ما يعرفوهاش. الدعاء ممكن يكون باللفظ وممكن يكون بالخيال. الدعاء ممكن يكون بالقول، قول اللسان أو قول العقل، وقول العقل خيال. مع تطور أبحاث الطاقة اكتشفوا إن أنت لما تدعي ربنا مثلا تقول له يا رب أنجح، الدعاء بيبقى أقوى جدا جدا لو وانت بتقول يا رب أنجح تخيلت نفسك وانت ناجح. علماء الطاقة اكتشفوا إن العقل لما يكون في صورة ذهنية يصاحبها إحساس عالي، الطاقة اللي طالعة من الإحساس العالي ده الكون كله بيبدأ يستجيب لها ويتحرك لتنفذها. وده عمق معنى استخلاف الله للإنسان في الأرض وفي الكون. ربنا سبحانه وتعالى أمر الكون كله وسخره لخدمة الإنسان. العلماء اكتشفوا إن الكون كله عبارة عن طاقة وذرات متشكلة بأشكال مختلفة. هذه الذرات تتفاعل مع الطاقة اللي طالعة من كل إنسان. عارفين الأحلام والناس اللي بتخاف من الأحلام؟ ليه الحلم بيتحقق؟ علميا الحلم هو عبارة عن صورة ذهنية زائد أحاسيس، فالكون بيبدأ يتحرك لتنفيذ هذه الصورة الذهنية اللي أحاسيسها عالية. وعايز أقول هنا معلومة مهمة، إن الأحاسيس هي عبارة عن بنزين لسرعة تنفيذ الصورة اللي في خيالك. كلما كانت الأحاسيس عالية قوي كلما زادت سرعة تنفيذ الصورة اللي في خيالك. العلماء مع الدراسات قالوا معلومة تانية خطيرة جدا، وبكرر خطيرة جدا، إن لو في عقلين فيهم نفس الصورة مع أحاسيس، سرعة تجاوب الكون مع العقلين دول بتبقى أعلى بكتير من عقل واحد. وحطوا لها قانون مرعب لو كان بيستخدم في السلب، ومريح ومطمئن جدا لو تم استخدامه في الإيجاب لكي تصل إلى سعادتك. القانون ده بيقول 1+1 يعني إيه؟ يعني لو في صورة ذهنية في عقلك، انت عقلك بيبث طاقة مثلا بقوة 100، فانت بتأثر على الكون بقوة 100. لو انت نقلت الصورة الذهنية دي لعقل انسان تاني، عقله هو كمان بيبث بقوة 100، اصبح في عقلين بقوة 100 بيبثوا في الكون. يعني تأثيرهم ايه؟ 100+100 يعني 40,000. يعني لما الصورة تكون في ذهنك لوحدك بتأثر على الكون بنسبة 100، ولما تنقلها لحد تاني بتأثر على الكون بنسبة 40,000. عشان كده في نهي شرعي صارم عن انك تحلم حلم وحش وتحكيه لحد، لانك لو حكيته هيتحقق. وعشان كده سيدنا محمد كان بيحذر وبيقول لا تقصص رؤياك إلا على واد، يعني حد يعرفك وبيودك. يعني ما ينفعش تتصل بأي قناة في التلفزيون أو في أي مكان أو تروح لأي شخص ما يعرفكش وتحكي له حلمك. ليه؟ لأن سيدنا محمد قال الرؤيا على جناح طائر فإذا فسرت وقعت. يعني إيه فسرت؟ يعني أنت كلمت حد والشخص ده فسر لك الحلم بحاجة معينة، أصبح هو عقل في الداتا دي وانت عقل في الداتا دي، أصبح في عقلين، يبقى الحلم هيحصل. يبقى الرؤية على جناح طائر إذا فسرت وقعت، يعني وقعت زي ما تفسرت. فاوعى تخلي حد يفسر لك حلم، وحاول تفسره زي ما انت عايز، لأن الصورة اللي في دماغك هي اللي هتحصل. في نقطة تانية مهمة عشان الناس اللي بتخاف من الأحلام وبتحس إنها مرعوبة من الكوابيس إلى آخره، عايز أقول لهم حاجة تطمنهم. سيدنا محمد قال لم يبقى من مبشرات النبوة إلا الرؤيا الصالحة، فالرؤيا الصالحة من الله.
والرؤيا السيئة من الشيطان. فكر سعادتك كويس في اللي أنا قلته لغاية ما نرجع بعد الفاصل إن شاء الله. ورجعنا لسعادتك بعد الفاصل. لازلنا بنتكلم في موضوع الأحلام، وقلنا الرؤيا الصالحة من الله والرؤيا السيئة من الشيطان. عشان كده سيدنا محمد علمنا لما حد يحلم حلم وحش يدفل عن يساره 3 ويقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واوعى تحكي لحد. في قصة شهيرة عن سيدة حلمت إن سارية البيت اتكسرت وأنها ولدت ولدا أعور، والولد الأعور عند العرب معناها ابن عاق، وسارية البيت عند العرب معناها الراجل اللي بيحمي البيت واللي شايل البيت. فذهبت تبكي إلى سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام فطمنها وقال لها جوزك فين؟ قالت له مسافر للتجارة. قال لها اطمني، جوزك هيرجع وستلدي ابنا بارا. وفعلا جوزها رجع بالسلامة وولدت ابنا بارا. بعدها بفترة حلمت نفس الحلم وهي حامل، وجوزها أيضا كان مسافر. فذهبت إلى النبي الكريم فقال لها اطمئني، جوزك هيرجع بالسلامة وسوف تلدين ابنا بارا. وبالفعل ولدت ابنا بارا وزوجها رجع بالسلامة. بعدها أيضا بفترة حلمت نفس الحلم وراحت بنفس القلق، ولكن سيدنا محمد لم يكن موجود، وكان هناك السيدة عائشة. ولما سمعت منها الحلم فوجئت به وقالت بأسى إن جوزك هيموت وسوف تلدين ابنا عاقا. فخرجت المرأة تبكي، وسيدنا محمد كان جاي من بعيد فشافها. فلما وصل سأل السيدة عائشة فقالت له إن هذه السيدة حلمت حلم كذا كذا وأنا فسرته بكذا كذا كذا. عندها قال سيدنا محمد ما هي عائشة؟ ما على هذا تفسر الرؤيا؟ إذا عبرتم الرؤيا فعبروها على الخير. وبعد فترة زوجها توفى وولدت ابنا عاقا. ده تحذير مهم جدا، إنك تحكي أي حاجة وحشة شفتها في خيالك، وإنك تحاول تتخيل اللي انت عاوزه علشان تعمل صورة ذهنية يبدأ الكون بإذن الله سبحانه وتعالى في التحرك لتنفيذ هذا الحلم. على فكرة فكر كده في موقف زمان كنت متحمس قوي وانت بتعمله ونجحت فيه. فكر في موقف كنت فيه بتاخد تكريم او عملت حاجة كانت جميلة قوي او سعيدة قوي كان فيها جهد. افتكر وانت بتشتغل كنت بتعمل ايه؟ كنت على طول بتتخيل نفسك ناجح، على طول بتتخيل نفسك في الهدف او بتكرم او بتحقق الهدف ده، فكان بيديك حماس وقوة. الحماس والقوة علميا هي طاقة قوية، مشاعر قوية مع صورة ذهنية تساعد هذا الحلم انه يحصل لك اسرع. احنا عارفين ان احنا في الجنة لما بنتخيل اي شيء بيحصل قدامنا. تخيل اي حاجة هتجيلك، دي صفة من صفات الروح لم تتغير الى الان، لان الروح بصفتها منذ ان خلقها الله من ايام سيدنا ادم لا تموت الى ان تدخل اما جنة واما الى غير ذلك. فمن صفات الروح انها اذا تخيلت شيء اصبح ظاهرا امامها، ولكن لان الروح الان مكلبشة انجاز التعبير بالجسد المادي والنفس، فالقدرة دي قلت شوية. ولكن اول ما تكون الروح على اتصال دائم بخالق الكون العظيم بتبقى قدراتها اعلى، وبالتالي كل حاجة بتتخيلها بتحصل اسرع كلما كانت درجة اتصالك اقوى ومستمرة. عشان كده بنقول الراجل ده روحاني او الراجل ده يعني مبروك او مثل هذه التعبيرات على الناس اللي لما بيدعوا ربنا بيستجيب لهم او اي حاجة بيعوزوها بتحصل. عشان توصل لسعادتك حاول تعلي اتصالك دايما بإله الكون وهتحس بسعادة ما بعدها سعادة. نشوف سعادتك الحلقة الجاية إن شاء الله.